غنخدمو واحد التمرين تاني ديال المثلثات المتشابهة، وبطبيعة الحال فيه بعض الدروس الأخرى أو الخاصيات اللي خاصكم ضروري تكونو عارفينها. إذا نحاولو نزاولو التمرين. هي المعطيات هي هذه: السي دائرة مركزها أو، إذا هذه هي السي دائرة مركزها أو، والسي دي قطرها، القطر ديالها هو سي دي. أ و بي نقاط من الدائرة سي، أ و بي نقاط من الدائرة سي، هذو هما المعطيات اللي عاطينا. إذا السؤال الأول: قارن الزاويتين ب سي، نحددوها ب أ سي يعني شابو على أ، إذا هي الزاوية هذه، إذا ب أ سي، والزاوية ب دي سي، ب دي سي شابو على هذه. إذا قالك قارنهم. لا لاحظتو هاد الزاوية الرأس ديالها كينتمي من محيط الدائرة، إذا محيطية، إذا هذه زاوية محيطية. الرأس ديال هذه الزاوية تا هي كينتمي من محيط الدائرة هو دي، إذا تا هي محيطية. وكتلاحظوا هاد الزاوية كتحيط بالقوس بي سي، وهاد الزاوية كتحيط بالقوس بي سي، إذا متقايسين. إذا هادشي اللي غنكتبو في هاد السؤال الأول. لدينا بي أ سي و بي دي سي، هاد جوج لي هما هادو زاويتان محيطيتان تحصران نفس القوس. القوس هو بي سي. إذا لكانوا محيطيتان تحصران نفس القوس، إذا فهما متقايستان. إذا بي أ سي تقايس بي دي سي، هما قالك قارن بيناتهم بلا ما تحسبهم، إذا غير قارن. إذا حنا قارناهم إذا متساويين. هذا هو السؤال الأول. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني: بين أن الزاوية دي بي سي، إذا شابو على بي، إذا دي بي سي، إذا نزيدو واحد الرجل، نزيدو واحد الضلع باش تبان لينا الزاوية. إذا هاد الزاوية هي هادي، لاحظتو الزاوية دي بي سي، دي بي سي، إذا هي هادي، ياك كتساوي 90، إذا غتكون هنا قائمة، إذا زاوية قائمة هنا. إلا بغينا نبرهنو عليها راه درناها فواحد التمرين. عندنا هذا شنو هو؟ قطر، و بي كتنتمي للدائرة، إذا هاد الزاوية كتساوي 90 بكل سهولة. هادي خاصية. هادشي اللي غنكتبو في السؤال في الجواب الثاني. لدينا سي دي قطر من الدائرة سي، و بي نقطة من الدائرة سي، عقلوا عليها. إذا لكان هذا قطر وهذه نقطة، إذا هنا زاوية قائمة. راه تا هنا عندنا هذا قطر، ولا بغينا هاد الزاوية هاهي إلا زدنا هاد الضلع تا هادي راه قائمة. خلينا نقطة هنا، تا هنا زاوية قائمة. إذا غنقولو دي بي سي تساوي 90 درجة. وهادشي اللي بغا يوصلو ليه. ندوزو السؤال الثالث. إذا السؤال الثالث قال لنا النقطة عاش هي المسقط العمودي للنقطة بي على أسي. إذا أولا نحددو على ماذا؟ على أسي، ها هو للنقطة ديال من بي، إذا بي على أسي، إذا
شنو هو هذا؟ اش هي المسقط العمودي. اذا غنحاولوا بالمسطره ولا عندكم شي حاجه غديروا العمودي اللي غيمر لينا من بي على اسي. بحال هكا. لاحظتوا شنو هو؟ اش هي المسقط العمودي لبي على اسي. اذا هادي اش. اذا هادي هي المسقط العمودي. إذا نعاود النقطة اش هي المسقط العمودي للنقطة بي على اسي. إذا كيفاش كنديرو ليها؟ كنشدو المستقيم اش بي، ها هو اش بي عمودي على اسي، اش بي عمودي على اسي. إذا هذا كيفاش رسمنا. ندوزو للسؤال. بين أن المثلثين دي بي سي، فين هي دي بي سي؟ ها هي دي بي سي. إذا هاد المثلث لي غنديروه بالأخضر باش نبينو ونوضحو. دي بي سي و أ بي اش، أ بي اش، أ بي اش. إذا هذا اللي بالأحمر. ديما نديرو الألوان باش يبان لكم. إذا بغينا نبينوهم متشابهين كما قلنا ديما نخدمو بالخاصية الأولى. إلا معندناش القياسات نخدمو بالخاصية الأولى. خصنا نلقاو زاويتين هنا كيقايسو زاويتين هنا. إذا نبداو بالزاوية، شي زاوية معروفة هنا دي بي سي، دي بي سي. إذا هاد الزاوية اللي برهنا عليها في الأول تساوي 90 درجة. هاي. إذا لدينا حسب السؤال الثاني دي بي سي تساوي 90 درجة. هادي برهنا عليها في هاد السؤال. إذا لقينا هنا 90 خصنا نقلب في المثلث الآخر تا هو شي زاوية 90. أ بي اش. لاحظتو هنا 90. إذا هنا زاوية قايمة. إذا انت هادي 90. إذا نسموها أ اش بي. ولدينا أ اش بي في المثلث الآخر. ها دابا خدمنا في هاد المثلث، ها هي غنخدمو في المثلث الآخر. أ اش بي تساوي 90. علاش؟ حنا قلنا حسب السؤال الثاني، ولكن هادي علاش؟ لأن اش هي المسقط العمودي للنقطة. هادشي هي البرهان. لأن اش المسقط العمودي لبي على اسي. هادي البرهانة. علاش حطينا 90؟ لأنه مسقط عمودي. إذا اش كتلاحظو 90 90. إذا هادو كيدايرين. إذا دي بي سي تقايس أ اش بي. إذا هادي أولا. إذا خصنا نقلبو على زاوية أخرى. إذا تهنينا من هاد الزاوية هادي وهادي. إذا نشوفو المثلث الزوايا اللي باقيين ليه. هاد المثلث الكبير بالخضر باقا ليه هادي وباقي هادي. ولاحظتو هادي خدمنا بها، ولاحظتو هادي خدمنا بها. فين؟ في السؤال الأول. برهنا في السؤال الأول بي دي سي. بي دي سي هادي كتقايس بي أ سي هاد الزاوية. إذا هاد الزاوية كتقايس هاد الزاوية، هي اللي غنخدمو بها هنا. ولدينا حسب السؤال الأول اش برهنا؟ برهنا أن بي دي سي تقايس، إما نقولو سي أ بي ولا اش أ بي، حيتاش حنا بغينا نخدمو في هاد المثلث راه بحال سي أ بي ولا أ اش أ بي. نعوضو اش بالسي لأنه في نفس الدرجة. إذا اش أ بي. إذا هذه هي الزاوية الثانية. إذا غير كنلقاو زاويتين غير جوج كنحبسو. إذا نقولو حسب الخاصية الأولى لتشابه
المثلثات فإن المثلثين، هنا خصنا نقولو قبل من 1 و2، هنا من 1 و2 نستنتج أن، ونكتبو حسب الخاصية الأولى تشابه المثلث، فإن المثلثين دي بي سي و أ بي اش متشابهان. نكملو التمرين. عندنا السؤال الرابع، استنتج أن أ بي في سي بي تساوي دي سي في بي اش. إذا نحاول درت لكم واحد الشكل عوض نحطو هاد الشكل هذا اللي كنا خدامين به. درت لكم واحد الشكل بسيط باش تحاولوا تفهموا. ها هو. إذا بغينا نستنتجو أضلاع الجزاء ديالهم بحال هكا، إذا خاصني نفكر في السؤال اللي ما سبق، يعني برهنا على أن هذا المثلث بالأحمر متشابه مع هذا المثلث. إذا الخاصية كتقول لنا إلا كانت مثلثين متشابهين فإن أضلاعهما المتناظرة متناسبة. إذا هنا خاصني نحط الزوايا، ضروري غنديرها لكم في بلاصة ديال البحث قبل ما نبدا. إذا هنا برهنا قبل على أن هاد الزاوية هادي بي أ اش هاهي كتقايس هاد الزاوية بي دي سي هاي، وبرهنا على هاد الزاوية هادي 90 أ اش بي كتساوي هاد الزاوية 90 دي بي سي هاي. إذا من هنا بينا أن هذا مثلث وهذا المثلث مشابهين. إذا بالنسبة لهذا السؤال الثالث خاصني من هذا ندوز التناسبية ديال الأضلاع المتناظرة. إذا قبل نبداو هنا حسب السؤال السابق لدينا المثلثين أ اش بي و دي بي سي متشابهان. إذا حسب هادشي غير ما تكونوا حافظينهم، حسب الخاصية فإن أضلاعهما المتناظرة متناسبة. هلا ندوزو كيفاش كنجبدو هاد الأضلاع المتناسبة. إذا هنا تبعو معايا. إذا هنا عندنا بي اش كتساوي بي دي سي. كاينين جوج طرق، إما نجبدوها من الزاوية من هنا ولا نشوفو هنا. إذا هاد بي اش هي هاد الزاوية اش كتشوف في هاد المثلث، كتشوف في بي اش. إذا نحطوها هنا. هذه طريقة. الطريقة الأخرى هاد الزاوية نحيدوها، إذا نحيدوها، إذا نحتفظو ببي اش هاي كنقسموها على نفس الطريقة، نحيدو دي باش تبقى بي سي. عوض ما بغيتيش دير هكا تشوف هاد بي دي سي، هاد الزاوية بي دي سي فين كتشوف بي دي سي، هاد الزاوية كتشوف في الضلع المقابل هو بي سي. هاهو شتي الطريقة اللي كندير تساوي نفس الطريقة أ اش بي نضربو على اش تبقى أ بي، أو أ اش بي هي هادي، هاد الزاوية كتشوف فيها الضلع المقابل هو أ بي، هاهو تساوي دي بي سي. دي بي سي ضربنا بها تعطينا دي سي. إذا زاوية دي بي سي هي دي بي سي، هي كتشوف لنا فيها الضلع، هاد الزاوية كتشوف فيها الضلع هو دي سي. إذا هداك الشي صحيح. بقى لينا التناسبية ديال واحد الضلع آخر. إذا هنا لاحظتو بي معاودة شتيها بي، إذا اش تبقى أ اش، وهنايا سي معاودة نحيدوها تبقى بي دي. هذه الطريقة باش تلقاو الأضلاع المتناظرة المتناسبة. إذا هنا بكل سهولة غنكتبو حسب الخاصية فإن أضلاعهما المتناظرة متناسبة، وبالتالي فإن بي اش على بي سي جبدناها من هنا تساوي
أنا وريتكم الطريقة. أ بي على دي سي تساوي أش على بي دي. دابا بعد حطيت هادشي رجع السؤال يستنتج أن أ بي ها هي. إذا أ بي واش كاين هنا؟ نقلبو عليها، إذا نخدمو بهادي شتيها ها هي أ بي. نشوفو بي سي، سي بي ولا بي سي؟ فين هي بي؟ ها هي هادي. نشوفو هنا دي سي، دي سي فين هي؟ ها هي. ونشوفو بي اش، بي اش هاي. إذن هادي معندنا ما نديرو بيها، إذا غنبقى لينا غير هادو. يعني نكتبو يعني أن بي اش على بي سي كتساوي أ بي على دي سي. هادشي من جناه؟ جناه من هادو. باش نعرف باش نخدم. هنا غندير جزاء الوسطين في جزاء الطرفين، يعني هادي في هادي كتساوي هادي في هادي. ومنه بي اش في دي سي كتساوي أ بي في بي سي. نشوفو واش هاداك الشي صحيح. أ بي في بي سي تساوي بي اش في دي سي. واخا نبدلو سميتو راه ماشي مشكل. إذن هذا هو استنتاج. إذن طريقة باينة بوضوح. هذا هو التمرين ديال المثلثات المتشابهة.